شاب جزائري يوجه رسالة لشعب الجزائري في شهر رمضان. شاهد الفيديو ولا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم زعماء الفحلات، صحة فطوركم، صيامكم مقبول ان شاء الله. اليوم جيت نهضر هضره، اغلبية يجوا contre عليا، اغلبية ينتقدوني، mais تعرفوني نهضر. هذا هو رمضان يا المسلمين، يا امه محمد عليه الصلاة والسلام. هذا هو رمضان اللي دايرين في بالكم بلي نتوما مبشرين بالجنه. شهر الهبش والماكله، ماشي شهر التوبة والغفران. شهر تبزنيس، شهر les recettes. tellement شافوكم تاع كرشكم داروكم قلب اللوز بالنيتيلا، la chaîne بوهيوف، داروكم زلابيه fruitée، la chaîne داروكم شربة mojito، la chaîne tiers-monde. ما غلطوش كي سمونا عالم ثالث، ايه normalement عالم رابع. la chaîne على الماكلة و les recettes، قتل شهر الماكلة هدايا. et pourtant على بالكم بلي كاينه بلاد راهم يموتوا فيها الناس بالجوع، يموتوا فيها les bébés بالجوع، وهذيك البلاد اللي تحبوها زعما وطايحين تحبوها مضامنين معاها. ما تخرطوش، ما نحبش تنوفيق، حاجة ما خليتوها بلاصتها، بدلتوا علينا كلش. حتى الامام اللي يدير اللي يقرا التراويح ولا يحط تليفون live ويقرا التراويح، يا دين الله يدير live ويقرا تراويح. دوك هذيك واحد بين تحلوها ولا تحرموا واش تحبوا نتوما. تروح تصلي الصف الاول محكوم، الصف الثاني محكوم، النساء مرندفين في التراويح. قلبتو كلش، بدلتو كلش. اشفاو نهار الولد ال bébé قال ساخبر الله بكل شيء، موراها جات كورونا فيروس ما يبانش، خبانا كاع في الدار. لو البارح ولد صغير في فلسطين قال حسبي الله ونعم الوكيل يا عرب، حسبي الله ونعم الوكيل يا عرب. اجي يضرب قضية ما كنتش تحسو كاين كلش، كاين كاع التكنولوجيا، حاجة ما شابه، كلش صامت، حاجة ما بنينه. يا دين الله ما كاش الراجل اللي يخبط يدو، ما كاش الرجال اللي يعاودوا يرجعوا الراجل راجل والمراة مراة، ما كاش اللي يخبط يدو. خلاصو وين رانا رايحين بيها؟ لو البارح السيد داير live مع البراويه، مع التوانسة البراويه، قال لهم بلادنا فيها 12 مليون عانس بايره، ويضحك. تضحك يا الطحان، عباك بلي البلاد اللي فيها بزاف البايرات تحب يقول ما فيهاش الرجال، بهدل فينا. تضحك حسبك تضحك عليهم، راهم يضحكوا علينا. البلاد اللي فيها البايرات، اللي فيها ما اسمهمش بايرات، ما جاهمش مكتوبهم، اللي فيها هذوما العوانس اللي تقول حب يقول ما فيهاش رجال. علاش بارو؟ parce que ما كاش رجال. خمم فيها، قلبتوا لنا كلش، ما كنتش تحسوا بلي جاية ضربه قضية. والله غير sérieux. تحياتنا اللي قعدوا رجال، تحياتنا اللي قعدوا فحلات، والسلام عليكم.